أقسم بالله العظيم أن أحترم القانون وأن أخدم الدولة وأن أحافظ على المال العام وأن أؤدي واجباتي الوظيفية بنزاهة وشفافية وروح فريق العمل وعلى الوجه الأكمل لخدمة الوطن والشعب بما يرضي الله، والله على ما أقول شهيد. بسم الله، أقسم بالله العظيم أن أحترم القانون وأن أخدم الدولة وأن أحافظ على المال العام وأن أؤدي واجباتي الوظيفية بنزاهة وشفافية وبروح فريق العمل وعلى الوجه الأكمل لخدمة الوطن والشعب وبما يرضي الله، والله على ما أقول شهيد. أحترم القانون وأن أخدم الدولة وأن أحافظ على المال العام وأن أؤدي واجباتي الوظيفية بنزاهة وشفافية وبروح فريق العمل وعلى الوجه الأكمل لخدمة الوطن والشعب وبما يرضي الله، الله على ما أقول شهيد. بسم الله، أقسم بالله العظيم أن أحترم القانون وأن أخدم الدولة وأن أحافظ على المال العام وأن أؤدي واجباتي الوظيفية بنزاهة وشفافية وبروح فريق العمل وعلى الوجه الأكمل لخدمة الوطن والشعب وبما يرضي الله، والله على ما أقول شهيد. أقسم بالله العظيم أن أحترم القانون وأن أخدم الدولة وأن أحافظ على المال العام وأن أؤدي واجباتي الوظيفية بنزاهة وشفافية وبروح فريق العمل وعلى الوجه الأكمل خدمة للوطن والشعب بما يرضي الله، والله على ما أقول شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم، أقسم بالله العظيم أن أحترم القانون وأن أخدم الدولة وأن أحافظ على المال العام وأن أؤدي واجباتي الوظيفية بنزاهة وشفافية وبروح فريق العمل وعلى الوجه الأكمل لخدمة الوطن والشعب وبما يرضي الله، والله على ما أقوله شهيد.